Réfraction de la lumière, partie passage de la lumière d'un milieu transparent à un autre plus réfringent. Que veut dire à un autre plus réfringent? C'est-à-dire N1 plus petit que N2. بحالة ال N1 plus petit que N2 كexemple par exemple هيدي l'air milieu l'air وهون milieu eau. L'air c'est la plus indice, plus petite indice, يعني toujours ال N تبعت l'air égale 1, N de l'air égale 1. ال N de l'eau 1,33 أكبر من ال N1. هيدي كاكزامبل عم نحكي نحن. لكن اللوميير من وين لوين؟ اللوميير جاي من الميليو l'indice N1 plus petit que N2, passage بنسميها passage de la lumière d'un milieu transparent à un autre plus réfringent. يعني ال N2 أكبر من N1. جاي اللوميير من الهواء فايتة على المي. لكن ها قلنا S، هون قلنا E. هيدا النورمال دغري، هي التفاصيل دغري بدنا نحطها N بريم. هيدا النورمال. هيدي E1 indice angle d'incidence. هيدي الانجل دانسيدون. هيدي الاتاب دايما هيك بدنا نعملها. هلا بهيدي الكا اوبسيرفي بيان بنعمل برولونجمون دو ريون انسيدون. هاي برولونجمون دو ريون انسيدون توجور اللوميير سو ريفراكت. هاي تفاصيل بدي احفظها. لكن toujours la lumière se réfracte pour quelle valeur de I? Pour quelle valeur de I? يعني هيدي I1 مثلا صغيرة 10 في ريفراكسيون، I2 20 في ريفراكسيون، 30 في ريفراكسيون، 40 في ريفراكسيون، 50 60 70 في ريفراكسيون. توجور عندي ريفراكسيون، عندي انجل دو ريفراكسيون. هلا بالكتاب في عاملين اكزامبل عليها. حناخذ الاكزامبل اللي هن حاطينه. يعني سي observez bien page 126. Si I1 égale 10 I2 égale 6,5. لكن انا هون بهيدا التابلو اخدين فالورات هن كابليكاسيون عاملينها تماما اللي عم بشتغل عليها على الصوره اللي انا عم بحكي عنها. لكن ابتدوا اذا الاي 1 سيتادير سي كوا اي 1 انجل دانسيدونس من فوق. اذا كانت ال 10 اي 2 شو بتكون 6,5. ودائما اعملوا الكومباريزون بين بعض. يعني 10 اي 1 اكبر من اي 2. سي اي 1 20 اي 2 13,5 ضلت اكبر. 30 اي 2 19,5 ضلت اكبر. 40 25,5 ضلت اكبر. 50 31,5 ضلت اكبر. 60 36,5 36 ضلت اكبر. الاي 1 اكبر من اي 2. 70 اي 1 اكبر من اي 2. هلا اللي هون ما مكملين لل 80 وال 90. انا حكملهم عندي هون صح بلا فالورات بس بدي اياهم. حياخد بس الانجل 90. الانجل 90 معناتها وين بتكون الاس اي؟ الاس اي وين بتكون اذا عم بحكي على الانجل 90؟ دائما من بدي ابتدي بالزيرو. هون الزيرو على النورمال هي الزيرو. عم ننتبه؟ على النورمال هي الزيرو. تعامل 90 وين؟ شو وين بتصير؟ كأني عم بقول جاي الضوء من هون. بتصير الاس هون. هون هيدي ال 90 هيك بس بكون جاي الضوء كمان سو ريفراكت. كمان سو ريفراكت بس شو بيصير فيها؟ ما عاد في فالور اكبر من هيك. ما عاد في فالور. اول شيء شو بدنا نلاحظ؟ دايما اي 1 اكبر من اي 2. دايما بهيدي الحالة جاي اللوميير من ميليو موان ريفرنجون على ميليو بلو ريفرنجون. هاي بدي احفظها هيك. دايما هيك. يعني اي ان 1 بلو بيتي كو ان 2. دايما ال 1 هي للسورس مطرح ما موجود السورس. شو بتعطيني؟ اي 1 اكبر من اي 2. اي 1 اكبر من اي 2. انتبهنا لهم بالفالورات بالاكزامبل اللي اخذناها 10 6,5 20 13,5. يعني توجور اي 1 اكبر من اي 2. اسا كمان لا lumière se refracte toujours. La lumière se refracte toujours. هلا هيدي هون ما بنعرف ليش انا كتبت هالجمله. بالحاله الثانيه لما بيكون من الكبير للصغير بنشوف شو معناتها لا lumière se refracte toujours. طبعا 90 كمان ما حكيناها حنحكي عنها. ليش انا حطيت ال 90؟ لانه اكبر من 90 ما في. هي الاي 1 بتكون من 0 ل 90. الاي 1 بتكون من 0 ل 90. ححط سي اي 1 ايجال 0 لا lumière
passe sans déviation. لكن شو عم بقول هون؟ لا لوميير بتقطع بدون ديفياسيون، يعني حارسم الصورة اللي لقلها، هيدي السيرفاس دو سيباراسيون، هيدي النورمال، اي 1 ايجال 0 معناتها وين هي اللوميير؟ جاي عليها تماما على النورمال. لكن اي 1 ايجال 0 معناتها وين جاي؟ جاي على النورمال، بتكمل اللوميير سون ديفياسيون، هيك معناتها بتكمل اللوميير سون ديفياسيون. يعني اي 1 ايجال 0 شو كمان؟ لا لوميير باس سون ديفياسيون، اي 2 ايجال 0. تمام؟ هيدي اذا كانت الاي 1 بتساوي صفر. طيب بالاخر كا سي اي 1 ايجال 90 دغري. بحالة ال 90 كمان حارسم للصورة. Que veut dire I1 égale 90? Le rayon incident rase la surface de séparation. Que veut dire rase la surface de séparation? حنيجي نرسمها. هيدا surface de séparation، هيدا النورمال. ال 90 معناتها هيدي ال 90 وين بدها تكون؟ بدها تكون الريون لومينو هون. هيدا الاس وين اجت؟ اجت على السيرفاس دو سيباراسيون. اللوميير مشي على السيرفاس دو سيباراسيون. سابيل كوا سيرفاس دو سيباراسيون؟ شو بنقول عنها نحن؟ ان اللوميير راز لا سيرفاس دو سيباراسيون، يعني مشي محاذاة السيرفاس دو سيباراسيون. كمان لو ريون سو ريفراكت توجور، في عندي ريفراكسيون، le rayon se réfracte toujours. وهيدي I2 I1 égale 90 وهيدي ال I2. هيدي ال I2 s'appelle quoi? s'appelle غير انها angle de réfraction s'appelle angle limite. s'appelle quoi? هي s'appelle angle de réfraction I2 angle de réfraction. بس بهيدي الكاب بارتيكولير s'appelle quoi? s'appelle angle limite. ليش angle limite؟ هلا هون من ال N1 لل N2 N1 اصغر من N2 ما عندي مشكله، ما عندي مشكله. بالقلب بدي انتبه على هيدا الكلمه angle limite. ليش؟ لانه اكبر فالور هو الاي 2. بقى في فالور للاي 1 ما عاد في فالور للاي 1. الاي 1 توجور بين مين ومين؟ الاي 1 compris entre 0 et 90 degrés. هاي الاي 1 من الزيرو ل 90. اذا كانت زيرو كيف بتكمل؟ اذا كانت 90 كيف بتكمل؟ لكن هيدول كاب بارتيكولير. لكن اذا كانت اي 1 0 اي 2 0 لا لوميير باس سون ديفياسيون، بتمرق بدون ولا كانه في شيء، ما عملت ديفياسيون ابدا. اما اذا كانت الاي 1 90 الريون راز لا سيرفاس دو سيباراسيون، شو هيك معناتها؟ بتعمل ريفراكسيون. بس هيدا الماكسيموم للاي 2، هيدا اكبر فالور للاي 2. شو بنصير نسميه؟ انجل ليميت. اكبر فالور للاي 2 ما عاد في اكبر منه. هيدا الرقم اكبر شيء. لكن هون الاكزامبل اللي هن عاملينه عاملين 10 20 30 40 50 70 ليكو الاي 2 عم بيكبر مثل الاي 1 ما عم بيكبر. وصل لل 40. تنفترض انه الاي 2 شو صار؟ على 90 شو بيكون صار؟ على 45 بار اكزامبل. على 90 بيكون صار على 45. اكبر فالور للاي 2 45. شو بسميها انا هيدا اكبر فالور للاي 2 45؟ بسميها انجل ليميت. يعني بعد هيدا الفالور ما عاد في عندي اي 2. تمام؟ عم ننتبه؟ طيب خلينا نكمل بالكتاب شو في عندي افكار. لكن هلا هون اخذت انا الاي 1 0 والاي 1 90 واخذنا تعلمنا شيء اسمه انجل ليميت. بيجي بيعمل سينوس اي 1. سينوس اي 1 طبعا على الكالكولاتريس بتطلع معي هالفالورات كلياتهم سوا. سينوس اي 2 بتطلع هي الفالورات كلياتهم سوا. شوفوا الرابور لشو عملنا سينوس. سينوس اي 1 على سينوس اي 2 هيدي على هيدي ليكو الفالور 1.5 1.4 1.5 1.5 1.47 1.48 1.46 à peu près égal. Sinus I1 sur sinus I2 كل الفالورات à peu près égal. يعني شو بنقول عنها نحن؟ سينوس على سينوس est constante، لأنه نفس الفالور بدنا نقول. يعني هون ريالمون بضل في error 0.0. يعني هلا الايرور نحن اللي عندنا اياه هيدي 54 هيدي 47. قد ايه الايرور تبع قد ايه الخطا؟ نسبه الخطا 0.0
7 0.07 الخطأ، هون 0.03 خطأ. يعني هيدا شو بنقول عنهم؟ مثل بعض، قد بعض كلياتهم سوا. شو معنات قد بعض كلياتهم سوا؟ يعني كونستانت سينوس اي 1 على سينوس اي 2 كونستانت. تمام. لكن بحالة نحن passage de la lumière، حارجع عيد passage de la lumière d'un milieu transparent à un autre plus réfringent. شو معنات هالحديث؟ N1 أصغر من N2، N1 أصغر من N2. اللومير شو حيصير فيها؟ اللومير se refracte toujours بأي فالور بياخد، أي فالور من الزيرو لل 90. شو بده يكون في عندي؟ في عندي angle de refraction. طبعا هيدا الكلام هلا هون بدي بس تحفظوها الحالة بس. ليش؟ لأنه لما بعمل الحالة اللي بالقلب، لما بتكون ال N1 أكبر من N2 بصير أعرف ليش أنا عم بحكي هيدا الحكي. تمام. لأنه بالحالة الثانية ما كل الوقت عندي ريفراكسيون، لكن بهيدي الحالة عندي ريفراكسيون توجور. بهي الحالة لا لومير سو ريفراكت توجور. يعني أي فالور أخذنا 0 10 20 30 40 50 60 60 70 80 90 اللومير شو بده يصير فيها؟ سو ريفراكت توجور، على طول بدها تعمل ريفراكسيون. بحالة الاي 1 0 يعني الاي 2 0 هاللومير بتمرق بدون ديفياسيون. بحالة ال 90 دوغري هاللومير يعني وصلت للماكسيموم بالريفراكسيون، يعني اي 2 هيدا اكبر فالور للاي 2 سابيل كوا اونجل ليميت. شو لاحظنا كمان؟ انه عملنا الرابور سينوس اي 1 على سينوس اي 2. شو طلع معي؟ طلع معي كونستانت. سينوس اي 1 على سينوس اي 2 بيطلع معنا كونستانت. بهيدا الحكي بيصير عندي اثنين لوا دو ريفراكسيون. Première loi de réfraction, le rayon incident, le rayon réfracté et la normale à la surface de séparation au point d'incidence appartient à un même plan appelé plan d'incidence. يعني هيدا الورقة، هيدي الورقة، هيدي بلان، هاي الورقة هيدي بلان. يعني اللومير لما بيكون نازل بهيدا الريون وانعكف، ما انعكف بهالشكل، انعكف كيف؟ هو نازل بهيدي الطريقة، انعكف هيك. تبعنا انعكف هيك. شو بنسميه نحن؟ دو ميم بلان. اما لما بيكون نازل بهيدا الشكل وبينعكف هيك بطل دو ميم بلان. انتبهوا على الفكرة. لكن اللومير افترضوا اللومير نازل مثل هالقلم بهيدا الخط، كيف بينعكف؟ انعكف هيك. شو بسميها انا؟ ريون انسيدون والريون ريفراكتي دو ميم بلان. اما لو كان الريون انسيدون هيك وانعكف هيك بطل دو ميم بلان. لكن هيدي اول بروبريتي عم ناخدها عن الريفراكسيون. يعني مثل هالصورة تماما، انه نازل هيدا الخط هيك ونازل لهون، يعني دو ميم بلان على نفس الورقة. شرحنا هيدا الفكر. هيدي première loi de la réfraction. Le rayon incident, le rayon réfracté et la normale à la surface de séparation au point d'incidence appartient à un même plan appelé plan d'incidence. Plan d'incidence. Deuxième loi de réfraction de la réfraction هي الأهم. Deuxième loi, pour deux milieux donnés, le rapport de sinus de l'angle d'incidence, le rapport يعني sinus I1 على sinus I2, le rapport de sinus I1 على sinus I2 est constante. تبعته est constante. وشو هسه كمان عندي؟ sinus I1 على sinus I2 égale N2 على N1. هي فورمول. sinus I1 على sinus I2 égale N2 على N1. ننتبه، هيدي فورمول. نيجي على l'exemple. Un rayon lumineux passe de l'air dans un autre milieu transparent. شو قال لي de l'air؟ يعني N1 égale 1، يعني أصغر شيء، يعني من الموان ريفرنجون للبلو ريفرنجون توجور. هيدا لأنه من الهواء على أي مليو تاني كل المليو البقوي أكبر من الهواء. يعني من الموان ريفرنجون للبلو ريفرنجون نفس الكلام عم نشتغل نحن. Les angles d'incidence et de réfraction sont respectivement I1 60 I2 30. لكن شو عطيني؟ عطيني ال I1 60 ال I2 إيجال كوا؟ إيجال 30. يعني I1 أكبر من I2، معناتها ال N1 أصغر من ال N2. دايما تلقائيا. شفتوا كيف الأفكار؟ Déterminer l'indice de réfraction كمان هو عطيني ال N1 إيجال 1، ال N de l'air.
اعطينيها 1. Déterminez quoi? Observez bien. Déterminez l'indice de réfraction du milieu. Déterminez l'indice de réfraction du milieu. يعني l'indice جيب لي N2 de notre milieu. جيب لي N2. Deuxième loi de réfraction degré. Sinus I1 على sinus I2 égale N2 على N1. تمام؟ N2 على N1. Le N2 égale هلا هون produit des moyens égale produit des extrêmes. N2 sinus I2 هكتبها أنا هون عندي sinus I1 على sinus I2 égale N2 على N1. انتبهوا بالقلب يعني N1 produit des moyens égale produit des extrêmes sinus I1 égale N2 sinus I2. أنا مين بدي N2 يعني شيل هيدي حطها تحت sinus I2 N1 sinus I1 égale N2. تمام؟ N2 égale N1 sinus I1 على sinus I2. Like N2 égale N1 sinus I1 على sinus I2. Le N1 à quoi égale 1. Sinus I1 like sinus 60 على sinus 30 égale 1 fois radical 3 sur 2 sur 1 sur 2 égale radical 3 égale 1,73. تمام؟ like هون l'expression تنكتب sinus N1 sinus I1 égale N2 sinus I2. deuxième loi de la réfraction. هدول الأفكار كلها للحفظ ننتبه عليهم إذا بتريدوا.